السلام عليكم، انا اخوكم عبد الله طارق، احييكم جميعا. بالبداية اتمنى نصلي على محمد وال محمد. بعد المناشدة اللي وصلتني، الحمد لله والشكر، حاليا متجه لإنقاذ ثلاث قطط صغيرة حديثة ولادة. الأم مفقودة، وللأسف ثلاثة باقين وواحد توفى. ومثل ما جاي يشوفون، الحلوين صاروا ببيتي بعد ما نقلتهم من مكانهم، وهذا أول لقاء إلي وياهم. متعبين. قبل يومين شفت شخص عنده ثلاث صغار أو أربع صغار، القطة الأم شاردة وباقين صغار بدون أم يصارعون الموت. للأسف عند الرجل مات واحد وبقوا ثلاثة. الحمد لله وشكر الله مكنني وجيت نقلتهم. الفيروزة صارت أمهم. شوفوهم الحلوين، عمرهم تقريبا اليوم 3 أيام أو 4 أيام، فهي استقبلتهم بكل حب مع باقي الصغار وظلت ترضعهم، والحمد لله والشكر حاليا صحتهم تمام وهي بخير، وفضل رب العالمين اللي زرع الحنان الأمومة بداخلها. شوفوها الحلوة لوسي، رجعت من جديد، ظلت ترضع صغارها. خلي يشوفون جمالك يا حلوة.